السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن كيفية إدخال فاتورة مبيعات بشكل يدوي على شاشة FB70 في برنامج الساب. ستظهر شاشة إدخال الفواتير. تأكد من إن Transaction Type مظبوط على Invoice، وهنشوف مع بعض. مراجعة تاريخ الفاتورة، يتم إدخال الفاتورة بتاريخ الإصدار. مراجعة مبلغ الفاتورة بحيث يكون مبلغ التعامل زائد ضريبة القيمة المضافة هو المبلغ اللي هيتم إضافته في خانة Amount في شاشة FB70. مبلغ التعامل هو المبلغ اللي هيتخصم عليه ضريبة الأرباح التجارية والصناعية، 1% أو 3% في شاشة FB70. وبعد كده هنعمل سيميوليت لبيانات الفاتورة على الشاشة. أخيرا، عند مطابقة المبلغ والسعر للفاتورة يتم عمل بوست للقيد. هيظهر Account Document هيتم تسجيله على الفاتورة، وكده يبقى إدخال الفاتورة صحيح. وهنجرب مع بعض كيفية إدخال فاتورة مبيعات على شاشة FB70. أول حاجة ظهرت لنا الترانزاكشن، هنختار Invoice علشان نسجل فاتورة مبيعات يدوي بشكل يدوي على الإيرادات بشكل مباشر. هنختار العميل، وبعد كده نسجل تاريخ الفاتورة، تاريخ الإصدار اللي ظهر معانا على الفاتورة. مثلا بتاريخ 15/4. والبوستنج ده احنا مسجله حسب الفترة، يعني الفاتورة وصلت لنا النهاردة يوم 18، هنسجله بتاريخ 18. وبعد كده هنسجل رقم الفاتورة. وبعدين هنسجل الأماونت. احنا قلنا الأماونت هو مبلغ التعامل، التوتال سيلز زائد الفات أو ضريبة القيمة المضافة. مبلغ التعامل 10,000. 10,000 في 1.14. مبلغ التعامل زائد ضريبة القيمة المضافة. وبعد كده هنختار التاكس أماونت. وبعدين ممكن نسجل هنا أي بيانات احنا عاوزينها. وبعدين هنختار الGL. مثلا احنا بنبيع خرسانات، بنعمل مثلا شغل دهانات، شغل أي شغل يعني. هنسجل الGL الخاص بيه. ستار علشان المبلغ يسمع بشكل مباشر من غير ما نكتبه. وبعد كده هنقف هنا تحت كلمة شورت تكست ونضغط مرتين، هيظهر لنا الشاشة دي. وبعدين نسجل المشروع اللي احنا عاوزين الإيرادات تظهر فيه. انتر. وبعد كده هنعمل باك. انتر. ده تاريخ الاستحقاق. وممكن نسجل هنا في ال assignment مثلا رقم العقد أو رقم المشروع حسب ما احنا عاوزين. وبعد كده هنسجل الضريبة. أنا عندي ضريبة أرباح تجارية 1%، دي ضريبة توريدات، والتلاتة في المية ضريبة خدمات. احنا دلوقتي
نسجل ضريبة توريدات، قيمة التعامل 10,000، وبعد كده هنعمل سيميوليت. ده اسم العميل، وده الGL، وده ضريبة الأرباح التجارية والصناعية. وبعد كده نضغط بوست انتر، ظهر لنا رقم القيد. وبكده نكون اتعلمنا كيفية إدخال فاتورة مبيعات بشكل يدوي على المشروع بشكل مباشر. وشكرا لك.